من خلال العنوان تاع الفيديو كاينه واحد المقولة كتلخص داكشي اللي بغيت ندوي عليه اليوم، اللي هي Men are human doing، women are human being. ما عرفت كيفاش غادي نترجمها حيت كيبان ليا داكشي غادي يجي مزالك، mais نشرحوها احسن. اغلب الرجال القيمة ديالهم عند الجنس الاخر، اي عند النساء، وحتى في المجتمع كتجي من اشنو صنعوا من ريوسهم، خصوصا على المستوى المادي. وهنا كنهضر على ال average looking man، يعني الرجال اللي بمظهر متوسط، ماشي تشاد وجيجا تشاد. وحتى تشاد مع المدة الا ما قدرش يصنع من كرو شي حاجة، راه في الغالب غادي تفوتو الانثى وتمشي تقلب على اللي غادي provide ليها. في المقابل كتلقى النساء القيمة ديالهم كيتولدوا بها، يعني الرئيس الجزائري اللي بين رجليهم، حيت هما من المنظور البيولوجي هما اللي كيعطوا وكيخليو الجنس البشري يستمر عن طريق عملية الحمل، حيت الجنين كيكبر للداخل ديالهم، وبالتالي فهاد الرمزية ديال انهم مصدر الحياة كتخلي ديما الرجال هما اللي كيتبعوهم وكيحاولوا ديما يحميوهم الى اخره. هاد ال plan حتى بصفة عامة من خلال المجتمع، فهو كيشوف الراجل اللي ما عندوش قيمة او ما صنعش شي حاجة مهمة في حياته بواحد النظرة دونية، وبمعنى اخر تجاهل، يعني ما كيبانش تقريبا. نفترض انت مثلا خدام في الانعاش كتشطب الزناقي، فالاشاره اللي كترسل او الانطباع اللي كيتشكل عليك فهو انك تقريبا ما كتبانش، وحتى واحد مسوق ليك من غير الا كنتي شي واحد مبوقص ديال بصح. اما الا كنتي بمظهر عادي فراه يدك فيه. في المجتمع ديالنا عكس المجتمع الغربي مازال تقدر تلقى اللي يقبل عليك شي حاجة اخرى بحالك، اما شي حاجة اخرى من غير داكشي غير نساها عليك. الاشكال حتى عائلتك الا ما كنتيش محظوظ فراه حتى هي غادي تشوفك باشنو القيمة المادية اللي كتزيدهم. اما الا كنتي مبيطل مثلا وطيح عليهم فراه حتى هما غادي يشوفوك بهاد النظرة ديال human doing. وحتى عشرانك للاسف حتى هما ما غاديش يتسوقوا لك، سواء كنتي ولا ما كنتيش، فراه انت ماشي مهم بالنسبة لهم حيت كيشوفوك غير عالة عليهم. donc المهم والخلاصة تاع هاد الهضرة اللي جيت نقول في هاد الفيديو هو انك خصك تحاول تصنع من راسك شي حاجة باش ما قديتي. المهم تكون قاد ماديا تعيل راسك وتعيل شي واحد اخر مزيود عليك في حياتك. زائد راه عادي انك ما قدرتيش تجذب النساء عندك او تكون شي علاقة رومانسية، حيت هاد العيب راه مجرد وهم ليحا علينا الطبيعة. زائد نتمنى العشران والصداقة بين الرجال ما تكونش حتى هي مبنية على هاد المصلحة. انت صوفيتي وعشيرك مازال ما تكذبش ودير راسك صافي ما بقى عندك ما دير به، وهو مجرد عبء مليوح عليك. الا قدرتي تعاونو بشي حاجة غير عاونو. الرجله والصداقة الحقيقية راه ما كتقدرش بثمن، ونتمنى هاد ال plan يوعوا به المزيد من الرجال ويتكلموا عليه كذلك كما كيديروا مجهود على ود البنات. راه حتى الصداقة بين عشرانهم حتى هي كتستحق كل مجهود، على الاقل هي ما دخلاش فيها مسالة تاع تمرير الجينات والمصلحة البيولوجية. donc كان هذا فيديو خفيف ظريف، black pill يات نقدروا نسميوه. كاين بزاف ما يتقال في هذا الموضوع. المهم تنشوفكم في شي فيديو اخر. Peace.